مع الأسف فوز المغرب على فرنسا لأقل من 20 سنة بالحظ فقط، وتأهله إلى نهائي كأس العالم لأقل من 20 سنة. علي بن شيخ، لماذا منتخبنا الوطني الجزائري لأقل من 20 سنة لم يصل هو أيضا إلى المنتخب المغربي؟ فوتبول الجيريا خسارة من الفوق حتى لتحت. رانا عايشين خرطي في الجزائر، فوتبال خرطي والله العظيم. ما عندنا حتى علاقه. نبداو زعما نهضروا ونبداو نقولوا ما كاين والو، حنايا نقولوها حنا ما كاين والو، لازم حنا نستعرفوا. اوكان بريزيدون فيديراسيون ما خطط ما خممش، ما با تخمام هكذا قال نسينا في روحي، قال نبدا نديفلوبيو الفوتبول. ما كاش صح. كاع خمو الأ جيب الأ. واحد ما تكلم كلمة ديفلوبمون دي فوتبول. قاعدين أسنا نجيبوا من فرنسا من لا بلجيك. أولادنا مكرازين. شكون اللي يخطط هذا الشيء باش ضد الشباب الجزائري؟ كاين الناس اللي راهي تخطط هذا الشيء هذا. اي سي با نورمال. سي با نورمال كو اليوم ما عندكش فيديراسيون. سي با نورمال واحد ما يتحرك. سي با نورمال. نعطيك انا بلي بروف، انا ما نتكلمش بالهضره تحت للفوق في كاتيجوري جاي سي دو بزنس. قال لك كامل يجيبوهم من الهيك باش يعطيهم الستاتيو حقيقه انترناسيونال. لا فورماسيون في العالم كاع، لا فورماسيون الا في الجزائر تعرف باللي كاين اون سبيسياليتي، تخصص المدربين في مختلف الفئات العمريه، يعني سبيسياليزاسيون دي زونترينور دون ديفيرون ترانش داج. اذا كان علي نعطيو لا فورماسيون تاع لي 10 ans، امين تاع لي 12 ans وانا تاع لي 14 ans. علي يقعد دائما في لي 10 ans باسكو هو المختص، ماشي يطلع معاهم، ما يطلعش معاهم. احنا تاعنا هنا يطلع لا معاهم، ما يطلعش معاهم باسكو لي سبيسياليزي في لي 10 ans. نعم. ونفس الشيء اللاعبين اللي يطلعوا عند امين، وامين يقعد في المكان ديالو، صح. ولما يعطيهم لي يزيد انايا يكون عندي اختصاص تاع 14 سنه نعطيهم اللي فوقي. حنا مدرب يطلع الشبان تاعو يطلعوا هو يطلع معاهم، وتحت شكون يقعد بلا مدربين. ما عندناش ثقافه كرويه في الجزائر، حنا رانا غير نخرطوا برك. رانا عايشين خرطي في الجزائر، فوتبال خرطي والله العظيم. ما عندنا حتى علاقه. نبداو زعما نهضروا ونبداو نقولوا ما كاين والو، حنايا نقولوها حنا ما كاين والو، لازم حنا نستعرفوا. باش نعاودوا نديماريو سو انا نعطي لك اليوم انت تاسيس هذه المدارس هذو تاع الفاف هذوما، معليش يا خوك درت مدارس تاع الفاف اكاديميات، بصح هاد الاكاديميات هذوما شكون اللي راهو يسير فيهم؟ شكون اللي يجيب لاعبين؟ شكون اللي يديتيكتي اللاعبين؟ الفيديراسيون نون بارلون با. واحد ما تكلم كلمة ديفلوبمون دي فوتبول. قاعدين أسنا نجيبوا من فرنسا من لا بلجيك. وحنا كي سيخونا جوليت جيلي ولا اسمه هذاك جيلي لونسيان جوار كي تكلم وناضولو لي سارتان فرونسي والو من قبيل مديت راهي، بصح دوكا نبدل كاع الجهه باسكو هما توجعهم ما يديفونديو بلادهم. فهمني؟ احنا ما كاش لا يديفوندي بلادك. احنا الفوتبول كاع واحد بيرسون نقولها ديفون البوبل كاع مغربا وروح اللي يشوف فينا في العالم. اوكان بريزيدون فيديراسيون ما خطط ما خممش، ما با تخمام هكذا قال نسينا في روحي، قال نبدا نديفلوبيو الفوتبول. ما كاش صح. كاع خمو الأ جيب الأ. كانت الأ يا أخي برك جيب الأ ومن بعد قال لك بون هنايا ما كاش. الناس عندهم ديزانتيري، ناس عندهم حد ضد الجزائر. قالها سليم منا عندهم مصلحة، ماشي عندهم مصلحة بصح ضد الجزائر، مصلحة ليهم الأموال بصح ضد الجزائر. واش نزيدوا؟ هيا نجيبوا من الهيه من تاع 16 من تاع 15 وانت ولادنا مكرازين. شكون اللي يخطط هذا الشيء باش ضد الشباب الجزائري؟ كاين الناس اللي راهي تخطط هذا الشيء هذا. اي سي با نورمال. سي با نورمال كو اليوم ما عندكش فيديراسيون. سي با نورمال واحد ما يتحرك. سي با نورمال. نعطيك انا بلي بروف، انا ما نتكلمش بالهضره بك. اليوم كي نقول كاع واش قلت لكم، اليوم الفوتبول الجيريان راهو اون كاتاستروف ناسيونال. خساره من الفوق حتى لتحت. كيف إليميني توت كاتيجوري اون اي تي إليميني. اوكين رياكسيون ني اوفيسيال ني تاع اكس ولا ايكغيك، ريان دي تو. اما الاخويا نقول لك حاجه، دوكا اليوم ما نو لا قدور لا سليمان
حبوا هكذا تكون الكره، حبوا هكذا تكون الصوره تاع الفوتبول الجيريان. ايبا هذه هي قالها سليم مناد وموراها ما صرا حتى رياكسيون. قال لك من تحت للفوق في كاتيجوري جاي سي دو بزنس. قال لك كامل يجيبوهم من الهيل باش يعطيهم لو ستاتيو حقيقة انترناسيونال. كي تجيب لي واحد من مليح لا تخليني نوري الصور. ورد لي الكلمه مد لك الكلمه ليك الكلمه خاطر باش ما ننساش لانه عليه هضر على قالك ماشي نتكلموا بالكلام نهضروا بالادله. حنا ورينا واحد جان ماشي ورينا باش درنا له لا بروسبكسيون والله ما نعرفوا. يقولوا عليه لو بتي بورحلي يقولوا باسكو عنده لي زاكسيون كيما تاع بورحلي. وريناه كيفاش انت تروح تجيب لي من خارج الوطن. احنا ماناش ضد ابنائنا خارج الوطن. Très fier, très fier de ce que les joueurs donnent sur le terrain. Je crois que c'est la différence qui se fait entre nos joueurs et les autres équipes. C'est ce que j'ai dit à mes joueurs aussi. C'est à part le Mexique peut-être, il n'y a aucune nation ici dans cette Coupe du Monde qui se bat pour un pays comme les nôtres. Personne. Personne qui sent vraiment cet encouragement, le fait de comment dire, de rendre fier tout un peuple. Il n'y a personne. Et donc je pense que c'est ça qui fait la différence. La tactique, le système de jeu, etc. C'est bien. Tous les coachs, on l'a vu, la Coupe du Monde sont tous bons. On a joué que contre des bons coachs. Et je crois que la différence, c'est ça. On a des joueurs de qualité. On a vu Othman, Mama me dire coach, je ne vais pas sortir, je vais défendre, je vais faire le piston, je vais défendre. Leur numéro, leur ailier droit, il ne va pas toucher la balle. Je vais lui-même me dire à moi, coach, non, je défends, je vais faire comme latéral gauche, t'inquiète pas, je veux rester jusqu'au bout. Et puis après, les meilleurs joueurs, c'est ce que je lui ai dit aussi, il y a une récompense, c'est comme ça. On remercie le peuple, on remercie notre roi, Sa Majesté Mohamed VI, que Dieu l'assiste, qui nous a permis depuis des années de construire tout ça et d'être là où on est et de faire plaisir à notre peuple. Donc nous, on ne veut pas s'arrêter là. On va rester bien calme un petit peu, parce qu'il y a beaucoup d'émotions, mais on ne veut pas s'arrêter là. Je dis, on fait les efforts, on se bat pour son pays, on se bat pour son équipe, on est toujours récompensé. Donc, alhamdoulilah, merci beaucoup. Nous, on veut continuer, on veut aller au bout, on veut encore aller, on veut jouer la finale. On est très fiers de ce qu'on a fait. Je suis content de ce qui se passe aujourd'hui. On a montré le vrai visage du Maroc. J'espère que le peuple sera content de nous. Donc aujourd'hui, franchement, c'est une grosse victoire. On a joué avec nos armes et je suis très fier du peuple et de l'équipe. L'ambiance, elle est magnifique. Encore la